صباح الخير المشاهدات والمشاهدين، مرحبا بكم في هذا الصباح المبارك. خير ديال ربي ديال الامطار اللي طاحت ما شاء الله. والله الا فرحانة هذا الصباح بهاد الامطار اللي طاحت، تبارك الله كتحيي، تبارك الله الربيع، الجرده صبحت خضراء. كتشوفوا الجو صابح رائع. خرجت ندور واحد الدورة، الجو ديال الصباح تاع الشتا كيعجبني بزاف، قلت نشاركو معاكم. مرحبا بكم تشوفوا معايا الجريدات ديال هنايا ديال الحي المحمدي بالحي فين كنسكن. كما كتشوفوا الارض فازقه، بيضة تبارك الله، الشتا كتصب. الحمد لله ربي ما كينساش عبدو، اللهم لك الحمد. وعلى الجو ما كاينش البشر باقي ما فايقش، 8 الصباح هادي. جو رائع يا سلام. لابسه السبرديله خارجه نتمشى شوية. الجامع تاع الحي المحمدي كما كتشوفوا. الشارع الكبير الاول كما كتشوفوا. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ديال هذا الصباح اللي بدات الشتا كتصب كما كتشوفوا. ما تنسونيش في ال like، ما تنسونيش في ال partage، فضلا ليس امرا. البنات ملي كتصب الشتا كتغسل الشجر تيولي تيبري تبارك الله. كتشوفوا الحامض داك اللي تيكون في على برا في الشجيرات تبارك الله كبير. ما سيت لا مضل لا والو، خرجت غير بلا مضل. الشتا راه ساحيه، الزيدات كتصب. ريحه الحامض، شوفوا تبارك الله الماء كيدي الماء. وصلت المحل الارض عندي. نتمنى لكم نهار سعيد يا ربي. بالسلامة عليكم، الى اللقاء اعزائي المشاهدين.